السلام عليكم خوتنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف ما كتشوفوا هو سيدي عبد الله الولاعه. شوفوا اش كيدير سيدي عبد الله، ما شاء الله تبارك الله. فريق سبحان الله العظيم كياكل من عنده مولفو. كيف ما كتشوفوا عنده الطيور بزاف، ها همايا الملك ديال الطيور. شوفوا خوتي اش غيدير هاد الفريق، هاد البطواط سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله العظيم. كيف ما كتشوفوا اللي بغى شي حاجه مرحبا به سيدي عبد الله. قول شي كلمه في حق هذا الجمهور الكريم اللي كيشوفك. نشكروا كاع الموالعيه وكاع الخوت كاع الحباب. هذا عالم الحيوانات، عالم الطيور. كيف ما كتشوفوا هو عبد الله راه عنده فريخات زوينين، اللي بغى شي بياسه واللي بغى شي فريخ ولا غير باش ترتاح، ماشي باش دير فلوس ولا دير غير ولاعه، غير الولاعه سيدي عبد الله ضروري. اجا شي زيد ميسي، زيد شوف فريخ مسميه ميسي. هو جا عنده عيط ليه ميسي، هو جا عنده سبحان الله العظيم. دابا مولفك عبد الله هذا الفريخ هذا بحال تقول عشيري. سبحان الله العظيم. كيف ما كتشوفوا مصايب لي الماكله ديالو، هذاك الشيء على حقو طريقو، مقاد لي الامور ديالو صافي. دابا غيبقى مريح حداه تما. المهم كنشكروا كاع اللي شاف هذا الفيديو هذا. خليو كومونتير وراه غنخلي لكم النمره ديالو في الرابط. ما تنساوش ديروا لايك، ديروا ابوني. يلا تبارك الله عليكم اخوتنا. نقول لكم حاجه. يلا نهار الجديد. تبارك الله عليكم.